يحضركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية يهديها لكم. رؤياكم نورتوا يا احبابنا، ان شاء الله يهنى بالكم في ذي الليله معانا. فالعم يزيد يرحب بكم، والف تحيه اهديها لكم. ما احلى رؤياكم نورتوا يا احبابنا، ان شاء الله يهنى بالكم في ذي الليله معانا. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على سابع جار. برافو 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 أحبائي، سابع جار، حسن الجوار من شمات الإنسان الخلوق، من شمات المسلم، من شمات الجزائري، حسن الجوار. لازم نحترم جارنا، لازم نرد بالنا على جارنا يا أخي يا أحبائي. الجار قبل الدار. تعالي تعالي تعالي، جيبيها روح. هي أروحي بنتي. وش راكي؟ شراكي بنتي؟ واسمك بنتي؟ أهنا. أكيد فرحانة لك هنا؟ إيه. تقعدي مع أمو يزيد؟ إيه. أيا خلاص، ديروا لها مكان جميل هنا، تقعدي معنا هنا، طلعوا فيها. يلا هيا عندكم. يلا إذن حسن الجوار، عمو يزيد يقول في الأغنية: جاري يا جاري يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. تغنوها معايا سهلة. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. سهلة؟ يلا تغنوا قام معايا. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. جاري يا جاري مختار، كيف غبت عن الأنظار، حالك أحسن طمني، قل لي ما الأخبار. حالك أحسن طمني، قل لي ما الأخبار. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. جاري يا أحلى الجيران، ربي أوصى والعدنان، أسأل عنك دوما هل أكلت أم جوعان. أن أسأل عنك دوما هل أكلت أم جوعان. جاري يا جاري مختار، يا من تسكن جنب الدار، وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار. قل لي يا جاري مختار، قل لي كيف أهل الدار، جاري ما حال الأولاد، عيد أمة
أمتنا قد عاد جاري ما حال الأولاد عيد أمتنا قد عاد جاري يا جاري مختار يا من تسكن جنب الدار وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار جاري يا جاري مختار يا من تسكن جنب الدار وصى ربي في القرآن ومحمد حسن الجوار برافو حسن الجوار أحبائي الإنسان الخلوق الإنسان الخلوق تسيبه محبوب الناس كلها تحبه والإنسان اللي يكون ما عندوش أخلاق حميدة تسيب الناس تهرب منه أحبائي الأخلاق ثم الأخلاق على بالكم أحبائي باللي فعل الخير مش الشرط أنه يكون مادي يعني بالدراهم فقط لا لا ممكن يكون مادي اللي عنده لازم يمد ولكن ممكن يكون معنوي ابتسامة زيارة قريب مساعدة الجار تروح مع جارك عنده الدالة ولا تروح تسبغ معه ولا جارتك تفد معها المصروف ولا أي حاجة أحبائي مساعدة الغير مهمة جدا عمو يزيد لكم أغنية تغنوها كاع معايا نقول فيها لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس أحبائي إن ليس لك بما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه بسمة في وجهه صدقة إذن لأني مسلم برافو لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس طيبة قلبي وإحساسي يدفعني لفعل الخير فأنا لا أعيش لنفسي بل أيضا أعيش لغيري طيبة قلبي وإحساسي يدفعني لفعل الخير فأنا لا أعيش لنفسي بل أيضا أعيش لغيري لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس إن ليس لك ما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه صدقة إن ليس لك ما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه صدقة لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لوجه الله جل علا أتبرع بالصدقات لألقاها أنا عند الله في ميزان الحسنات لوجه الله جل علا أتبرع بالصدقات لألقاها أنا عند الله في ميزان الحسنات لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس برافو برافو بأكل مال أو بلباس أحبائي شكون يرى معنا هنا؟ فازوا بشهادة التعليم الابتدائي فزتي بشهادة برافو هاي عندنا واحدة هنا واسمك بنتي أميمة أميمة فزتي بشهادة التعليم الابتدائي نعم الله يبارك شحال جبتي معدل 9.20 واو 9.20 انا قلت لكم ولا تمرستي قراو مليح ردوا بالكم
من بعد كاع راح نتلاقاكم كامل مهندسين اطباء ودكاتره ان شاء الله. بنتي بالتوفيق بالتوفيق بنتي ان شاء الله. ما نقدرش نجي، شكون اللي ربح ثاني في ديدو؟ الله يبارك. اذا عمو يزيد راح يدير لكم هديه، هديه جميله هي اغنيه النجاح. هذه الاغنيه نقول فيها، هذه الاغنيه نقول فيها: بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحت، ياك اللي يتعب ينال، مبروك النجاح عليكم. تغنوها معايا بصح يا نساء على ولدنا ملي تبدا الاغنيه حتى تكمل، وانتم صغاريت على صغاريت على صغاريت. يلا اعطونا الاغنيه. بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال، سهرت ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحت، يا اللي يتعب ينال، مبروك النجاح عليكم، واه واه يا شاطرين، واه واه يا شاطرين، ورفعتوا ريسا ولديكم راهم بيكم فرحانين، راهم بيكم فرحانين، مبروك النجاح عليكم، واه واه يا شاطرين، واه واه يا شاطرين، ورفعتوا ريسا ولديكم راهم بيكم فرحانين، راهم بيكم فرحانين. ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، سهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال، ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، وسهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال. هكذا واللي عندك قيمة تبني مستقبل حياتك، تبني مستقبل حياتك، ونشوفك ديما في القمة، وتكون مفخرة بلادك، وتكون مفخرة بلادك. هكذا تولي عندك قيمة تبني مستقبل حياتك، تبني مستقبل حياتك، ونشوفك ديما في القمة، وتكون مفخرة بلادك، وتكون مفخرة بلادك. بذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، سهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال، بذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، وسهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال. نجاحكم هو الأساس، لعبوا بالشهادة أخرى، شهادة أخرى، بكالوريا وزد ليصاص، وإن شاء الله تاني دكتورة، وإن شاء الله تاني دكتورة. نجاحكم هو الأساس، لعقوا بل شهادة أخرى، لعقوا بل شهادة أخرى، بكالوريا وزد ليصاص، وإن شاء الله تاني دكتورة، وإن شاء الله تاني دكتورة. بذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، وسهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال، بذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، وسهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا، ياك اللي يتعب بينال، ياك اللي يتعب بينال. بالبركة على أولادنا إن شاء الله الشهادة أخرى، بكالوريا وزيد ليسانس، وإن شاء الله تاني دكتورة. أحبائي العلم ثم العلم، والمثابرة في العلم أحبائي، المثابرة مهمة جدا أحبائي. على بالكم كاين حاجة مهمة لازم الطفل يديرها كل يوم، هي هي غسل الأسنان بالفرشاة. عمو يزيد لكم أغنية نقول فيها: طاح الليل والظلمة والدرسة توجع فيا، يا ماما ويا بابا ادوني عند الطبيب، بديت نتقلق شوية والليلة راهي طويلة. تغنوها معايا. إذا طاح الليل والظلمة، يلا معايا كامل. لا أي أي يا بابا ويا ماما
يا ولدي ويا ولدي بالك صبر عليا حتى يطلع النهار ويبان الحال شوية، والطبيب راهو نايم نايم نومة هانية، يا كنايا وصيتك غسل سنانك العشية. بالفرشات والمعجون اغسلهم صبح وعشية، وزيد تهلا فيهم تبقى سنانك قوية، والسوسة ما تعرفهم تبقى دايما محمية. طاح الليل والظلمة والدرسة توجع فيك، هذاكم توجع غير في الليل الدرسة. إذا أحبائي غسل الأسنان مهم جدا جدا جدا، ثلاث مرات في اليوم ثلاث دقائق. يا أخي أحبائي كاين تاني، واحد النهار جحا راح عند جارو خلى له بطة، قال له هاد البركة هاد البطة هادي خليها عندك العشية نجي نديها. كي جابوا جحا العشيه قال له راهي البطه يا جاري، واش قال له؟ قال له اكلها الفأر. استغرب جحا كيفاش بطه ياكلها الفأر، قال له براسك كلها الفأر وصاي. راح جحا قاعد يفكر في حيله، واش يدير؟ راح خطف وليد جارو، وليد جارو خطفه، وليد جارو خطفه وداه خباه في الدار. جا هذاك الجار يحوس على واش بنتي، برافو برافو. راح جحا خطف هذاك الطفل تاع ولد جارو، ومن بعد جا جارو يحوس على ولده الصغير، قال له يا جحا وين راه ولدي؟ قال له شفت واحد الطوير زاوش يعني عصفور رافد واحد الطفل وهرب به في القريه. قالوا يا للعجب كيفاش عصفور يرفد الطفل؟ قالوا كيفاش الفار ياكل البطه يا جاري؟ اذا عمو يزيد لها اغنيه، عمو يزيد لها أغنية. ترك جحا عند الجاري بطة بيضاء، يلا تغنوها كاع معايا هذه الأغنية في جو مضحك طريف في شوية، يلا. ترك جحا عند الجاري ترك جحا عند الجاري بطة بيضاء، سأعود لآخذها جاري في المساء. ترك جحا عند الجاري عاد جحا دق الأبواب طب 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 طب، أعطيني إياها واتركني أذهب. يا جحا يا جاري أبدا لا تغضب، ضاعت مني ضاعت مني والفأر السبب. عاد جحا إلى الدار فكر في حيلة، سرق الولد من جاره في تلك الليلة. جاء الجار يسأله وهو في حيلة، قال جحا عصفور ما قد حمل مثله. فكر ثم قال الجار يا للحكاية، عصفور يحمل طفلا في القرية. رد جحا والفأر الأمس قد أكل البطة، لا تعجب من حال الطفل كل في ورطة. برافو برافو. إذا لا تعجب من حال الطفل كل في ورطة، إذا كان الفار يأكل البطة العصفور يحمل الولد، هذه هي. إذا هذه للعبرة فقط يا أحبائي، للعبرة فقط. أحبائي واش رأيكم؟ من يخفف الزحام ويحفظ النظام، يحارب الخيانة يحارب الإجرام، يساعد الأطفال، من؟
من يخفف الزحام؟ من؟ شرطي المرور. برافو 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 أحبائي، شرطي المرور. نكن له كل الاحترام والتقدير. أحبائي الشرطة، كل أسلاك الأمن، الشرطة، الدرك الوطني، الجيش الوطني، كلها سهرة على راحة المواطن، ولكن الشرطة عندها عمل جواري، هي اللي تلقى معكم كل يوم. الجيش ما راحش تلقاو به كل يوم، الدرك أقل شوية، ولكن الشرطي تتلقى معاه كل يوم، تعرف اسمه. صباح الخير عمي مبارك، صباح الخير عمي علي، يا أخي هكذا. إذن شرطي المرور جزء من حياتنا، لذا عمو يزيد دار له أغنية تقدير. هذه الأغنية تغنوا كاع معايا، نقول فيها أنا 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 شرطي المرور، كلي بهجة وسرور. برافو برافو. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا أنا شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. إذا تغنوا كاع معايا، أنا شرطي المرور، كلي بهجة والسرور. يلا. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنظم السير أراقب العبور، أساعد الغير مبتسم صبور. أنظم السير أراقب العبور، أساعد الغير مبتسم صبور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال شجاع مقدام. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال شجاع مقدام. أنا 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 شرطي المرور، كلي كلي بهجة وسرور. أصون الأمانة، أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أصون الأمانة، أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير مبتسم صبور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير مبتسم صبور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. برافو برافو برافو، تحية تقدير لسلك الشرطة الجزائرية. ما أروع رجل الإطفاء ينطلق فور الإنذار، ينطلق فور الإنذار، كفيلا من دون استغناء على استعداد الليل نهار، على استعداد الليل نهار. ما أروع رجل الإطفاء ينطلق فور الإنذار، ينطلق فور الإنذار، كفيلا من دون استغناء على استعداد الليل نهار، على استعداد الليل نهار. معناه النجدة والنخوة، إنقاذ البلدة والإخوة، معناه النجدة والنخوة، إنقاذ البلدة والإخوة. شجاع فاسد شهم بطل، أنت يا رجل الإخفاء. يا
يقتحم ألسنة النار في يده خرطوم الماء في يده خرطوم الماء. يا له من بطل مغوار ينقذ أطفالا ونساء ينقذ أطفالا ونساء. يقتحم ألسنة النار في يده خرطوم الماء في يده خرطوم الماء. يا له من بطل مغوار ينقذ أطفالا ونساء ينقذ أطفالا ونساء. معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة. شجاع فاسد شهم بطل أنت يا رجل الإخفاء. يقوم بمجهود جبار عمل شاق فيه عناء عمل شاق فيه عناء. ويجازف رغم الأخطار وهب لنا النفس فداء وهب لنا النفس فداء. يقوم بمجهود جبار عمل شاق فيه عناء عمل شاق فيه عناء. ويجازف رغم الأخطار وهب لنا النفس فداء وهب لنا. معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة. شجاع فاسد شهم بطل أنت يا رجل الإخفاء. تحملت شتى الأعباء لخدمة ومنع الأضرار فأنت مثل العظماء ورمز من ذوي الأخيار ورمز من ذوي الأخيار. تحملت شتى الأعباء لخدمة ومنع الأضرار لخدمة ومنع الأضرار. فأنت مثل العظماء ورمز من ذوي الأخيار ورمز من ذوي الأخيار. معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة معناه النجدة والنخوة إنقاذ شجاع فاسد شهم بطل أنت يا رجل الإخفاء. برافو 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 برافو. شكرا وليدي شكرا الله يخليك. أحبائي عجبكم الحفل؟ أنا نشوف ماهوش عجبكم بزاف، عجبكم الحفل؟ أنا راهو عاجبني، أنا راهو عاجبني على كل حال. الله يخليكم الله يخليكم، مرحبا بكم على كل حال. عمو يزيد والله غير يتشرف أن يكون حاضر معكم في هاد المدينة وهاد الولاية الجميلة الجميلة الجميلة. أحبائي، ما هي أعلى قمة في الجزائر؟ ما اسمها؟ أعلى قمة جبلية في الجزائر وشحال طول تاعها؟ شحال العلو نتاع هاد القمة هذه؟ يلا وسيم ورا وسيم علينا. إذن شكون اللي عنده الجواب؟ ما اسمها؟ شوف شطرة، شكون اللي يعرف؟ شكون اللي يعرف؟ يلا. واسمك بنتي؟ بشرى. بشرى، شحال في عمرك بشرى؟ عشر سنين. عشر سنين، شاطرة في الدراسة بشرى؟ شحال جبتي معادل بشرى؟ ستة. ستة، الله يبارك. إذن بنتي، ما هي أعلى قمة جبلية في الجزائر؟ يا جبل هجار. لا. لا، سلسلة هي موجودة في السلسلة الجبلية الهجار. تصيلي تصيلي لا أسكرة. لا لا خلاص خلاص خلاص، محاولة واحدة واحدة فقط. أعطي الشابة هذه اللي موراك، واسمك بنتي؟ نهى. نهى، شحال في عمرك نهى؟ تسع سنين. شحال؟ تسع سنين. تسع سنين، شاطرة في الدراسة؟ شحال جبتي معدل نهى؟ ثمانية. ثمانية، الله يبارك بنتي الله يبارك. ما هي أعلى قمة جبلية في الجزائر؟ طهات. طهات، جبل طهات، برافو. ولكن كم تبلغ، كم يبلغ العلو تاعو؟ 600. 6000. 6000، وراي 6000 هذه يا بنتي؟ العالم قاع في غير 3 ولا 4 فيهم 6000. 600. كم؟ 600. 600 بركة. يلا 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 ساعدوها، هيا ساعدوها يلا. 1800. شحال؟ 1800. 1000 بركة.
يلا ساعدوها. شحال؟ 3000. لا لا ماشي 3200. لا لا ما يلحقش 3000. ما تحيرونيش دركا، ماشي واحد يعطيني نص الجواب، واحد يعطيني النص الآخر، وأنا عندي جائزة واحدة. كيف راح ندير من بعد؟ 2500. شحال؟ 2500. دقيقة شوفي، راح نطرح السؤال للزوج تاع الأطفال، إذا ما عرفوش الجواب راح نرجع لك. شحال؟ ها. وكيفاش راح ندير أنا دروك؟ واحد عطاني نص الجواب، واحد عطاني النص الآخر، كيفاش ندير؟ كيفاش ندير؟ لا جاوبت جاوبت، ولكن هم جاوبوا جاوبوا خلاص. المشكل تاعي دوكا عندي الإجابة. كيراك ولدي لاباس؟ خير؟ معلش. كيفاش ندير؟ معلش تعالي بنتي أرواحي، اللي عطتنا قيمة الطاهات هي نعطوها الجائزة، معلش. لأن الجواب معلش الشطر الأول، ولكن الشاطرة بنتي اللي هنا اللي قالت لي 2900 شاطرة بنتي، ولكن للأسف عندي جائزة واحدة فقط. تستاهلي 1000 جائزة بنتي، وجائزة تاعك نتصور معك. مليحة؟ هيا خلاص. يلا تعال طلعوها. يلا طلعوها، طلعوا الشابة هذه. هذه هذه طلعوها. يلا يلا برافو. أيوة يلا. إذن تعالي بنتي أعطيه الهدية تاعها. واسمها القمة، قمة الجبلية بنتي؟ طهات. جبل طهات أحبائي، جبل طهات في السلسلة الجبلية تاع الهجار، هو أعلى قمة في الجزائر بأكثر من 2900 متر. أعطيه الهدية تاعها. إذن إذن بنتي عمو يزيد يعطيك هذه الهدية المتواضعة، إن شاء الله تستفادي بها وشركة شيبس مهبول. شكرا. العفو العفو بنتي، تفضلي تفضلي تفضلي. يلا شاطرة شاطرة. يلا إذا أحبائي، هذا المنطقة هذه اللي رانا فيها هي مفخرة، والله مفخرة سياحية نفتخر بها كامل. أنا كي كلمني واحد صاحبي حبي يروح هكذا يريح أيامات، ولا مباشرة نفكر في تمن راست. يعني منطقة جميلة وناسها ما شاء الله نعم الناس، الجود والكرم. يا أخي ضيفها ما يبات برا هكذا، أنا قالوا لي هكا تمرس ضيفها ما يبات برا. خلاص مرحبا بكم مرحبا بكم أحبائي. أنا نحب واحد الأغنية، هذه الأغنية تتغنى بالوالدين. عمو يزيد يقول فيها: لا أقول لكما أف ولا أنهركما، نعاملكم بلطف ونطيع أمركما. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. يلا معايا كامل. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. يلا معايا. نحبك ماما يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. أتعبت في تربيتي خلوقي وأدبي، أتعبت في تربيتي خلوقي وأدبي، وكذا راحتي نورت لي دربي، وكذا راحتي نورت لي دربي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، أنتم حياتي وسر سعادتي. لا أقول لكما أف ولا أنهركما، لا أقول لكما أف ولا أنهركما، أنا عاملكم بلطف وانتي أمركما، أنا عاملكم بلطف وانتي أمركما. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي
ساكن قلبي. نحبك ماماتي، نحبك اباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. يا رب ارزقهما جنة من الجنات، يا رب ارزقهما جنة من الجنات، واغفر لهما الذنب يا رحمن، واغفر لهما الذنب يا رحمن. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. شكرا عمو يزيد، شكرا على هذه المبادرة، وأرجو لك عودة مرة أخرى إن شاء الله. نشكرك عمو يزيد على الحضور نتاعك اللي تمرست، ونتمنى شكرا عمو يزيد. نشكر شاب يزيد اللي جانا لنا لتمرس وفرحنا الأولاد بزاف وفرحنا معاهم ثاني، ونتمنى منه الرجوع مرة أخرى إن شاء الله لمدينة تمرس. صحة عمو يزيد، فرحنا. شكرا عمو يزيد، مرحبا بك في تمنراس. راني فرحانه بزاف بهذه الانيسياتيف وان شاء الله تعاود، و جو سوي تري كونتونت باسكو il y a un homme qui représente les enfants و لي فرحهم بزاف، وراني بزاف فرحانه. شكرا عمو يزيد وفرحتنا كي يزيد.